أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا इन आयात का तर्जुमा है कि ज़मीन में तकब्बुर يقدم سيدنا أمير المؤمنين الترجمة الأردية لهذه الآيات من سورة فاطر करना चाहते थे وهي استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا अगर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की तरफ से भेजे हुए हैं نؤمن يقينا بأن سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام مبعوث من الله سبحانه وتعالى لأننا نرى تأييد الله سبحانه وتعالى ونصره يلازمه كل حين وآن
ونلاحظ تحقق الوعود التي قطعها الله سبحانه وتعالى معه. हमारे ईमान और यकीन में وإن معاملة الله تجاهه هذه जिन बातों की आप تزيدنا إيمانا अल्लाह ताला से ويقينا، بل إن الأمور التي أخبر عنها جماعته بتلقي الوحي من الله تعالى तो देख रहे हैं। نلاحظها هي الأخرى تتحقق بعد وفاته. इश्क की वजह से अल्लाह ताला فقد منحه الله سبحانه وتعالى درجة النبوة के काम لمواصلة مهمات النبي صلى الله عليه وسلم. नबूवत का मुकाम अता फरमाया। लेकिन ऐसी नबूवत जो गैर तशरीई नबूवत بسبب حبه العظيم له، नबूवत है, غير أن هذه النبوة ظلية غير تشريعية. एक मेराज है। وفوز ये मुकाम أحد أفراد أمته بدرجة النبوة हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको अता फरमाया है يمثل ذروة مكانته السامية صلى الله عليه وسلم. और गुलामी की वजह से नबूवत का एजाज़ पा गया। وقد خص الله سبحانه وتعالى कि हमारे بهذه المكانة نبينا الكريم وحده فقط صلى الله عليه وسلم، حيث نال أحد أفراد أمته شرف النبوة لاتباعه الكامل لحضرته صلى الله عليه وسلم. لكن المؤسف أن معارضين المسلمين، أعني أفراد بقية الفرق الإسلامية، يرفعون الصوت ضد الأحمديين حيثما تسنح لهم الفرصة، रहते हैं, बल्कि जिस हद तक तकलीफ पहुंचा सकते हैं कोशिश करते हैं। ويسعون لإيذائهم وإلحاق الضرر بهم، बाज़ औक़ात وأحيانا तमाम हदों को पार कर जाते हैं। يتجاوزون جميع الحدود، तरक्की करती हैं। وذلك لتفاسير مشايخهم الخاطئة لمقام النبوة. मुखालिफीन على كل حال، यहाँ कुली दुश्मनियाँ عندما تتقدم الجماعات الإلهية अपनी ताकत के इस्तेमाल فإن الأعداء और उन सहारों के इस्तेमाल से يسعون جاهدين سرا वाला لمنع هذا التقدم समझते हैं باستخدام القوة तरक्की को रोकने की हर तरह कोशिश करते हैं। باستخدام القوة والوسائل التي يرونها قوية ومتينة جدا. और बाज़ दफ़ा ये भी होता है कि अंदर ही अंदर मुख्तलिफ तरीकों से كما कमज़ोर ईमान वालों يحاولون أحيانا कम أن يبعدوا عن الحق जहनों को بعد ضعاف الإيمان वाले होते हैं या जो الذين لم يتلقوا تربية جيدة، बड़ी चालाकी से أو अपनी بعض الشباب المراهقين करके ذوي التفكير غير الناضج कोशिश करते हैं بإغوائهم ومراوغتهم بشتى الأساليب नबी को एक ويوقعونهم في فخهم. इजाफी कोशिश لهذا उसको पता होना चाहिए يجب على كل مسلم أحمدي क्यों أن يسعى لزيادة علمه الديني أولا، إذ يجب أن يعرف من هو وما هي عقائده सबसे बढ़कर ولماذا يعتقد بها، के ईमान की सलामती لكي يتمكن من الرد على أمثال هؤلاء الأعداء المختفين. कि उसके फजल के बगैर وثانيا कोई भी काम नहीं हो सकता। عليه أن يستعين بالله سبحانه وتعالى ईमान की لسلامة إيمانه، لأنه من دون فضله لا يتحقق أي عمل. ये दुआ भी सिखाई है فقد علمنا الله سبحانه وتعالى الدعاء التالي बना वादा इज़ حيث قال लना मिन लदुनका रहमतन في سورة آل عمران: कि ऐ हमारे रब हमें हिदायत दे हमें हिदायत ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. बस ترجم مولانا هذه الآية إلى اللغة الأردية: खुदा ताला की रहमत से मिलती है, खुदा ताला की रहमत से होती है। لنتقوى إيمانا लेकिन आजिज़ बंदा ونتفادى हर वक्त كل أنواع الزيغ، فالإيمان يبقى سليما
بفضل من الله فقط، بفضل من الله فقط ورحمة منه. لذا فإن العبد المتواضع يستعين دوما به سبحانه وتعالى كل حين وآن، ويجب أن يكون كذلك. بعض الأحمديين يتساءلون في رسائلهم إلي: إذا لم نصف سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام بأنه نبي، أو إذا لم نصرح أمام الناس بأنه نبي، فما الحرج في ذلك؟ مع أن هذه الفكرة ليست جديدة، إذ قد قال البعض للمسيح الموعود عليه الصلاة والسلام نفسه في زمنه أن باتخاذ هذا الموقف ستخف المعارضة، ولا بأس إذا لم نستعمل هذه الكلمة في حقك. فقال سيدنا المسيح عليه الصلاة والسلام في هذا الخصوص ذات مرة: لا ينبغي الخوف من بيان الأمور السماوية. فما بينه الله سبحانه وتعالى وتكلم عنه سبحانه وتعالى يجب ألا تخافوا من بيانه، إذ لا يليق بأهل الحق أي نوع من الخوف. انظروا إلى مواقف الصحابة الكرام، فقد ذهبوا إلى بلاط الملوك وبينوا عقيدتهم بصراحة، ولم يترددوا في قول الحق أي تردد. فلذلك صدق عليهم قول: ولا يخافون لومة لائم. فها أنا أعلن أنني نبي ورسول. فالإنسان الذي يشرفه الله سبحانه وتعالى بمكالمته ومخاطبته أكثر من غيره كما وكيفا، والتي تضم النبوءات أيضا، فهو يسمى نبيا، وهذا التعريف ينطبق عليه. ففي ضوء هذا التعبير أنا نبي، غير أن هذه النبوة ليست تشريعية ولا ناسخة لكتاب الله القرآن الكريم، أي لم آت بشريعة جديدة من شأنها نسخ كتاب الله وتقديم كتاب جديد. فنحن نعتبر مثل هذا الادعاء كفرا. فإذا لم أتسمى نبيا فأي كلمة تميزنا عن الملهمين الآخرين؟ فالآخرون أيضا يتلقون إلهامات. أما إذا تلقى أحد هذه الإلهامات بكثرة وكلمه الله تعالى كثيرا، فهذا هو مقام النبوة، وهذا هو التعريف. وهذا التعريف يمكن أن يصدق على أحد في المستقبل أيضا، وإلا فمجرد الإلهام فيتلقاه الآخرون أيضا. فهذا إعلان واضح وجلي للمسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، وهو يطابق نبوءة النبي صلى الله عليه وسلم تماما، أن المسيح الموعود سيكون نبيا، إذ كان قد قال صلى الله عليه وسلم: ليس بيني وبينه نبي. فما دمنا قد آمنا بالمسيح الموعود فلا بد أن نؤمن به نبيا أيضا. أما فيما يتعلق بالمعارضة فتواجهها الجماعات الربانية دائما، وستواجهها في المستقبل أيضا، إذ يعارضها الملوك الكبار مع عدتهم وعتادهم. ولكن الجماعة التي يؤسسها الله تعالى هي التي تتقدم وتنتصر دائما، حتى يأتي وقت حين تفنى الجموع المعارضة كلها وتموت القوى المعارضة من تلقاء نفسها، ويكون قدر الله هو الغالب، لأنه تعالى يقول: كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. فهذا هو حكم الله، أنه ورسله سيكونون غالبين في نهاية المطاف. أما الذين يكيدون ضد الله ورسوله فسوف يقعون في شراك مكائدهم.
فسوف يقعون في شراك مكائدهم الذي ينصبونه بأنفسهم. والذين يزعمون أن جموعهم साजिशों और झूठी स्कीमें बनाने में चाहे जितने भी والذين يزعمون أن جموعهم وسقف آلهتهم الدنيويين الذي يضللهم سوف يحميهم ويجعلهم منتصرين ضد النبي وجماعته، فهذا خطأهم، إذ إن الانتصار النهائي يكون في نصيب الجماعة الإلهية حتما. إن الذين ينسجون المكائد ويخططون خططا باطلة مهما كانوا أذكياء في حد ذاتهم لا يستطيعون أن يواجهوا تخطيط الله تعالى. لقد طمأن الله تعالى المؤمنين قائلا بأن الله قد قدر من حيث المبدأ، وهذه هي سنة الله تعالى، أنه ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله، أي أن أصحاب المكر السيء هم الذين يتضررون من مكائدهم السيئة. لا شك أن فترة من التضحيات تمر أيضا بحسب قانون آخر، ولكن الانتصار النهائي يكون في نصيب حزب الله دائما، أي في نصيب النبي وجماعته. أما أعداؤهم فينالون العقاب فقط. هذه هي سنة الله الجارية، ولن تجد لسنة الله تبديلا، فلن تتغير أبدا هذه السنة الإلهية التي قد أظهرت للعيان نماذج عاقبة الأعداء السيئة في الماضي، وتظهرها اليوم أيضا، وستظهرها في المستقبل أيضا، كما ورد في الآية التي قرأتها عليكم: فيري الله تعالى نماذج فشل المستكبرين وخيبة مكائدهم وخططهم ومساعيهم وجهودهم بين حين وآخر لتقوية إيمان المؤمنين. لقد قام المشايخ وأشياعهم ضد الجماعة في إندونيسيا قبل فترة وجيزة باضطهاد غاشم، ثم تشجعوا على الظلم أكثر من ذي قبل، بحيث أعلنوا في أماكن أخرى أيضا للقيام باضطهاد مماثل، فقالوا بلسان حالهم: لماذا نتأخر نحن في ذلك؟ فقد أعلنوا أنهم سيقومون بمسيرة واسعة النطاق في جاكرتا في أول مارس، وسيشترك فيها مئات الآلاف من الناس، وقد أعدوا لها عدتهم، وقالوا بأننا سنطالب الحكومة بواسطة هذه المسيرة بالحظر على الجماعة الأحمدية، وأن يرتدع الأحمديون من تسمية أنفسهم مسلمين، وإذا كانوا يريدون أن يسموا أنفسهم مسلمين فعليهم أن ينضموا إلينا، وإلا سوف نستمر في الاحتجاج ما لم تصدر الحكومة قرار الحظر على الجماعة، أو ما لم نخرج رئيس البلاد من قصر الرئاسة. على أي حال، كانت جماعة إندونيسيا خائفة من خطورة الموقف وتفاقم المعارضة نتيجة خطتهم، كان في تقدير الجماعة نظرا إلى خطة المعارضين أن مسيرتهم ستكون كبيرة الأمر الذي من شأنه أن يؤدي إلى معارضة قوية وشديدة للغاية، ولكن قدر الله تعالى أن تكون المسيرة صغيرة الحجم جدا لا أهمية لها على الإطلاق، فانتهت قبل موعدها المحدد.
खुदा मौलवियों को قبل بضعة أيام من هذه المسيرة. कि हम जलसा करें और एक बहुत बड़ा जलसा हो गया जिसमें सदर अमेरिका खुद भी चले गए. ألقى الله في قلوب المشايخ المرتزقة لدى الحكومة इस तरह से अल्लाह أن يعقدوا جلسة، इनके जो तदबीर उनको रद्द करने के समान पैदा फरमा दिए. बहरहाल فعقدوها على نطاق वاسع हुकूमती मौलवी सगे हैं ना وشاركها رئيس الدولة أيضا، وبذلك قد أحبط الله مكائدهم وخططهم. समान पैदा फरमा देता है कि मुखालिफिन की आपस में والحق أن المشايخ سواء كانوا مرتزقة لدى الحكومة أو من المعارضين لها अल्लाह ताला ने فهم ليسوا مواسين لنا على أي حال، غير أن الله تعالى يهيئ في بعض الأحيان أسبابا للفرقة في صفوف معارضين. बहरहाल हम हुकूमत के भी शुक्रगुजार हैं इसके बाद से अमूमी तौर فبهذه الجلسة التي عقدت قبل مسيرتهم المزمعة أحبط الله تعالى مكائدهم وقدر فشلها. जमात के हक में على أي حال यहाँ ये भी نشكر الحكومة على أن سلوكها تجاه الجماعة بعد ذلك كان جيدا ما عدا بعض الوزراء. هنا أريد القول بالمناسبة بأن في بعض مناطق إفريقيا أرانا الله تعالى इसी तरह أمثلة عليا इंडोनेशिया के वाक़े ने भी لإخلاص أفراد الجماعة ووفائهم، और सही وانضم أناس كثيرون إلى الجماعة एक जगह से अफ्रीका के एक मुल्क से بعد حادث لاهور المروع. कि मैंने وكذلك فتح الله تعالى آفاقا جديدة أمام الجماعة، ووفق كثيرا من سليمي الفطرة لقبول الحق. لقد كتب إلي أحد المبشرين في إحدى البلاد الإفريقية أنه شاهد على الإنترنت حادث إندونيسيا المروع، ثم يقول: मोअज़्ज़ज़ لقد اضطربت جدا لهذا المشهد المروع وظللت أبكي فترة طويلة. وفي المساء كانت هناك جلسة تبشيرية مزمعا عقدها مع أشراف أهل القرى المجاورة وعلمائهم، लगा दी فوضعت على التلفاز ذلك المشهد الأليم कि पहले आप ليراه الضيوف، ثم قلت لهم أن يشاهدوا هذه اللقطات ثم نبدأ بالحديث عن الجماعة. कि अहमदियों के साथ ये सब कुछ हो रहा है. ثم ذكر لهم تفاصيل الاضطهاد الذي يتعرض له الأحمديون. गुजरा था يقول: वहाँ के بدأ عرض اللقطات المسجلة المؤلمة وما أن مضت دقيقة واحدة حتى कहते हैं धाड़े मार मार के उनका وقف أحد المعلمين منهم कि ये मुसलमान हैं وبدأ يبكي بصراخ وعويل واضعا يده على رأسه كما هي عادتهم عند تعرضهم للفاجعة، قائلا: هل المسلمون هؤلاء الذين يقومون بمثل هذا الظلم والوحشية؟ और मैं ऐलान कर وهل يرتكبون هذه الجرائم باسم النبي صلى الله عليه وسلم؟ और मेरी फौरी बैत ले लें. فوالله إني لأتبرأ من إسلام هؤلاء وأعلن اليوم بأنني أحمدي، होनी थी उससे पहले فخذوا بيعتي الآن. इनकी हरकतें देख के كان من المفروض أن يكون هناك جلسة دينية للبحث والنقاش حول معتقدات الجماعة، إلا أنه بسبب أعمال المعارضين الشنيعة وفق الله تعالى أحد المعلمين الكبار في تلك المنطقة मैं 3 गाँव للبيعة قبل بداية الجلسة المذكورة. هذا المعلم يبلغنا: أتعهد معكم أنني سوف أدخل 3 قرى في الأحمدية، أي الإسلام الحقيقي، مقابل هؤلاء الشهداء 3. وفقه الله تعالى لذلك، آمين. فمهما حاول العدو في حياكة مكائده خفية أو أم علنا أو مظهرا حب مستهدفا إرهاب أتباع نبي من الأنبياء لعلهم खौफज़दा होना तो एक तरफ रहा, ينتهون من مواصلة طريقهم، तदबीरें فلا يمكن أن يخيف أقوياء الإيمان، सीने بل على عكس ذلك. अहमियत के हक में
بل على عكس ذلك تؤدي مكائدهم إلى هبوب رياح لصالح الأحمدية تسبب في انشراح صدور كثير من السعداء للأحمدية، بل تظهر مكائد الأعداء في لحظة من الزمن نتائج لا يتمكن مبلغون من إحرازها في سنة كاملة بجهودهم المضنية. فمن يسعه الحيلولة دون أعمال الله تعالى، ولكن لا يفهم ذلك المتكبرون، فإن قوله تعالى فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا، فإن قدر الله هو الغالب، فهذه هي سنة الله تعالى. ومن ناحية أخرى فإن هلاك الظالمين أيضا من سنة الله تعالى. فلقد سبق أن لاقى كثير من الناس مآلا سيئا جدا بسبب معارضتهم للأنبياء وجماعتهم، فهذا يشكل إنذارا من الله تعالى القادر ومالك جميع القوى أنه ذلك الإله نفسه ووعوده وقدراته هي نفسها لم تتغير، وهو يقول أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة. أي لماذا لا يتدبرون ولا يستعرضون تاريخ الأمم السابقة ليطلعوا على أحداث دمار الأقوام السابقة؟ لقد أصبح اليوم مشاهدة هذه الآثار القديمة متاحا للجميع في بيوتهم من خلال البرامج التلفزيونية والمجلات والجرائد، فيمكنهم أن يطلعوا على أحوال أقوام سابقة دفنت تحت الأرض بسبب آفات سماوية، وفي بعض الأحيان دخلت القرى بأكملها إلى باطن الأرض، كما نراه اليوم أيضا عند حدوث الزلازل أن كثيرا من القرى تدفن تحت الأرض، فهذه عبرة عظيمة لمن يعتبر. ولقد ذكر الله تعالى هذه الأمور في القرآن الكريم وأمرهم أن يتعقلوا ويتعظوا وألا يقوموا بأعمال مماثلة حتى لا يعيد التاريخ نفسه مرة أخرى. ولكن مع الأسف قد نسي المسلمون هذا التنبيه والإنذار الشديد. يقول الله تعالى لكل متكبر يحيك المكائد ويعتمد عليها وينتشي بنشوة قوته المزعومة لن يجديك هذا التكبر نفعا، لأن الذين كانوا قبلكم كانوا أشد منهم قوة، فكان الحكام في الأزمنة السابقة أقوى من حكوماتكم، كما أنهم كانوا أقوياء كثيرا مقابل الأنبياء وجماعاتهم، لأن الأنبياء عموما لا يحظون من القوى الدنيوية شيئا، ولكن عندما يناصرهم الله تعالى ويحرك قدره المتعلق بالقضاء على معارضيهم فلا يبقى لهم باقية. ولقد حفظ الله تعالى سنته هذه في القرآن الكريم، وبذلك أبلغ كل متكبر فرعون وأتباعه في جميع الأزمنة أنهم لا يساوون شيئا أمام قدرات الله تعالى. ومن ناحية أخرى إن إعلان الله تعالى عن نصر المستضعفين يجعلهم أقوياء، لأن قوة الله تعالى تساندهم. أما من يزعم بالقوة والاستكبار فلا بد أن يقضى عليهم ثم يصبحون قصة من الماضي السحيق، وينسى الناس أين كان هؤلاء وأين اختفوا. فينبغي أن يعتبر بذلك معارضو أهل الله ويفهموا هذه الحقيقة، أن معارضة مبعوث من الله إنما هي معارضة الله تعالى، والله يقول عن نفسه
وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض. कौम जो है वो यही समझती है ولكن الحمقى من الناس والشعوب بعض इलाकों के بعض मुल्कों के लोग ये समझते हैं कि हम ताकतवर हैं من مناطق مختلفة मामूली हैसियत के लोगों को يزعمون أنهم يتمتعون بالقوة والمنعة العظيمة، दुनियावी नजर से देखा जाए فلا بد बेवकूफ़ी أن يكونوا هم الغالبين सोच है على شرذمة قليلة من الناس، ताकत وسيقهرونهم بكل और जब हम देखते हैं وسيقهرونهم بكل سهولة. आजकल भी देख लें ताकतवर فلو نظرنا إلى هذا الأمر بنظرة دنيوية ظاهرة हुकूमत कर रहे हैं فلا تبدو حماقة، بل बज़ाहिर मोमिन कहलाने वाले تعتبر فكرة عظيمة ومقنعة، لأن الأقوياء والمكارين من الناس वालों के साथ नहीं है। ينجحون عادة في بسط غلبتهم على الآخرين. जब हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ونرى من خلال الاطلاع على ظروف العالم أيضا أن الأقوياء والمكارين منهم يسيطرون على العالم كله، حتى أن من يدعون مؤمنين أيضا تحت سيطرتهم. ولكن بخصوص مواجهتهم مع الجماعة الإسلامية الأحمدية الذين ينتمون إلى المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، فليست هي مواجهة أهل الدنيا مع أهل الدنيا الآخرين، بل تتحول هذه المواجهة بين الجماعة الإلهية وبين أهل الدنيا. فلا يمكن أن ينطبق هنا الأصل الدنيوي السائد، إذ إن المنتصر من بينهما هو من يقف الله تعالى مساندا له ويعلن وما كان الله ليعجزه. एक जिम्मेदारी की तरफ فهذه هي بشرى لنا في هذا العصر، كما أنها تنبهنا अल्लाह ताला से एक खास ताल्लुक पैदा करें إلى مسؤوليتنا العظيمة أيضا، وهي أن نوثق علاقتنا مع الله تعالى अपनी बातें ونكون من الذين अपने अमल تري سنة الله تعالى آيات على صدقهم. जिसकी निशान فينبغي أن تركزوا على عباداتكم ودعواتكم وأعمالكم بالطريقة التي وجهنا إليها الله تعالى माऊद अलैहिस्सलाम ونبيه صلى الله عليه وسلم، والتي بين تفاصيلها إمام هذا الزمان المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. तो चाहे فلو تمسكنا بهذا الأصل بكل معنى الكلمة या बांग्लादेश के فسنرى بأم أعيننا أن الأقوياء المزعومين सब في باكستان وفي إندونيسيا कुछ भी ऐसी أو بنغلاديش أو في أي بلد من البلاد العربية छोड़ा है لا يساوون شيئا أمام الله القوي العزيز، से لأنه ذلك الإله ने लिख छोड़ा है कि अल्लाह वाले لأنه ذلك الإله القوي अल्लाह ताला की मदद और الذي كتب بعلمه أنه لن يغلب إلا الذي يكون منصورا ومؤيدا منه تعالى. فينبغي कि अल्लाह ताला की तकदीर के इशारे को समझें على और अपनी इस्लाह की कोशिश करें। هؤلاء المعارضين इससे अल्लाह ताला की أن يفهموا إشارات قدر الله تعالى उस वक्त कोई उधर काम ويحاولوا कि ये वजह हो गई है वो वजह ويحاولوا إصلاح أنفسهم، जब अल्लाह ताला وإلا आखिरी तकदीर चलती है فلن يكون لهم عذر हो जाता है। أمام الله تعالى عندما يغلب قدره لا محالة. فعندما يدور खुदा ताला قدر الله الأخير فلا يبقى لمثل هؤلاء الناس من باقية. والآن أقدم بعض المقتبسات من كلام المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. قال حضرته: إن الله تعالى يكسر غرور هؤلاء المشايخ ويريهم इंसान كيف يحمي المساكين ويدخل الأشرار في النار اللاهبة. से मिटा दूंगा। يقول الشرير: ताला की कुदरत और ताकत उससे سأحرز الغلبة معتمدا على مكري وحيلتي، وسأقضي على الحق من خلال مكائدي. ولكن قدر الله تعالى वही नहीं وقوته تقول له: من علمك أيها الشرير أن تحيك مكرا إزائي؟ ألم تكن قطرة من ماء مهين استقرت في الرحم؟ क्या होता है
هل لك أن تحول دون تحقق أقوالي؟ ثم يقول حضرته: ما يحدث دوما هو أن صدق وإخلاص الخواص من الأحباء الأوفياء من عباد الله يبلغ من الله تعالى درجة لا يراها العميان من أهل الدنيا، ولذلك ينهض بعض المتصوفين والمشايخ مقابلهم، إلا أن مواجهتهم هذه لا تكون مع هؤلاء الخواص، بل هي مع الله. فكيف يمكن أن يهلك الله من بعثه سبحانه وتعالى لإنجاز مهمة عظيمة ولإحداث تغيير عظيم في العالم من أجل بعض الجهلاء والجبناء والسفلة والناقصين غير الأوفياء من الزهاد المزعومين؟ قال حضرته: إذا تصادمت سفينتان في البحر، إحداهما يركبها ملك عادل كريم الطبع وفياض وسعيد النفس مع حاشيته، والأخرى يجلس فيها السفلة والسقطة والمشعوذون والأشرار من الناس شكلا وعملا، ويؤول الأمر إلى أن لا تنجو منهما إلا سفينة واحدة، أما الأخرى فلا بد أن تغرق مع ركابها. فأخبروني الآن، ما هو العمل الأمثل في هذه الحالة يا ترى؟ هل يجب تدمير سفينة الملك العادل أم سفينة الأشرار الحقيرين الأذلاء؟ أقول لكم حقا إن السفينة الملكية ستحفظ وتحمى حتما، وستدمر سفينة السفلة والسقطة من الناس، بل سيهلكون دون أدنى اهتمام بهم، وإن هلاكهم يأتي بالفرحة والسرور، لأن الدنيا بحاجة ماسة إلى ملك عادل، وإن موته موت العالم. وإذا مات بعض من المنتمين إلى فئات اجتماعية متدنية فلن يحدث بوفاتهم أي خلل في نظام الدنيا. إن من سنة الله تعالى أنه كلما هبت فئة المعارضين مقابل مرسليه يبيدهم الله تعالى مهما اعتبروا أنفسهم أتقياء وصالحين، فيحل موعد هلاكهم، لأنه عز وجل لا يريد أن يضيع الهدف الذي من أجله يبعث مرسلا من عنده، لأنه لو كان الحال على هذا المنوال لكان الله بنفسه عدوا لهدفه هو. ومن الذي سيعبده في الأرض في هذا الحال؟ إن الدنيا تنظر إلى الكثرة وتزعم أن هذه فئة كثيرة العدد، فلا بد أن تكون على الصواب. ويظن الجهلاء أن هؤلاء القوم يجتمعون في المساجد بالآلاف بل مئات الآلاف، فهل هم مخطئون كلهم؟ إن الله تعالى لا ينظر إلى الكثرة بل ينظر إلى القلوب. إن عباد الله الخواص يتحلون بنور خاص لحب الله والصدق والوفاء. لو استطعت بيانه لشرحته لكم، ولكن أن لي بيانه إذ لم يقدر على ذلك نبي أو رسول منذ أن خلقت الدنيا. إن روح عبد الله الوفي تخر على عتبات الله، لا أجد كلمات لبيان كيفيته. إذن فلم تستطع مساعي المعارضين مهما كانت قوية عرقلة تقدمه، لأن الله تعالى رد مكرهم في نحورهم دائما. فقد رأينا هذه النماذج منذ البداية ولا نزال نراها اليوم أيضا، وما دمنا أقوياء إيمانا فسنرى مشاهد تقدم الجماعة باستمرار. ندعو الله تعالى أن يوفقنا بذلك. ثم يقول عليه الصلاة والسلام: فمن خطائهم وشقاوتهم أنهم يريدون إبادتي. إنني شجرة زرعها الله تعالى بيده، والذي يسعى لقطعي لن يحصد شيئا، إلا أنه يريد أن ينال شيئا مما كان في نصيب قارون ويهوذا الإسخريوطي وأبي جهل. ثم يقول عليه السلام: أيها الناس، تأكدوا أن معي يدا لن تزال وفية معي إلى آخر الأمر، ولئن اجتمع رجالكم
ونساؤكم وشبابكم وشيوخكم وصغاركم وكباركم كلهم، وابتهلوا إلى الله تعالى ودعوا لهلاكي في اضطرار وابتهال حتى تسقط أنوفهم وتشل أيديهم، فلن يستجيب الله لهم ولن يبرح حتى يتم ما أراد. فلو لم يبق معي أحد من الناس فسيكون الملائكة، وإن كتمتم الشهادة فقرب أن تشهد لي الحجارة، فلا تظلموا أنفسكم، إن للكاذبين وجوها غير وجوه الصادقين، والله تعالى لا يترك أمرا دون أن يحسمه. إنني ألعن حياة يشوبها الكذب والافتراء، وكذلك ألعن هذا التصرف أن يترك أمر الله بخوف المخلوق. ثم يقول عليه الصلاة والسلام: اسمعوا جيدا أيها الناس جميعا، إنه مما أنبأ به خالق السماوات والأرض أنه سوف ينشر جماعته هذه في كل أنحاء العالم ويجعلهم غالبين على الجميع بالحجة والبرهان، وإن الأيام لآتية، بل إنها لقريبة، حين لا يذكر في الدنيا بالعز والشرف إلا هذا المذهب، إن الله سوف يذهب، وهذه الجماعة بركات كبرى خارقة للعادة، ويخيب كل من يفكر في القضاء عليها، وسوف تستمر هذه الغلبة. فإذا كان يستهزأ بي الآن فما الضر منه، لأنه ما خلا نبي إلا وقد استهزأ به، فكان ضروريا أن يستهزأ بالمسيح الموعود أيضا، كما يقول تعالى في سورة ياسين: يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. فالحق أن الاستهزاء علامة من الله على صدق النبي، إذ يستهزأ بكل نبي، ولكن من الذي سيستهزئ بالذي ينزل من السماء نزولا ظاهريا أمام أعينهم في صحبة الملائكة؟ فكل عاقل يستطيع أن يفهم بكل سهولة أن نزول المسيح من السماء نزولا ظاهريا فكرة خاطئة. يتابع حضرته عليه الصلاة والسلام ويقول: اعلموا جيدا أنه لن ينزل من السماء أحد، إن جميع معارضين الموجودين اليوم سوف يموتون، ولن يرى أحد منهم عيسى بن مريم نازلا من السماء أبدا، ثم يموت أولادهم الذين يخلفونهم، ولن يرى أحد منهم أيضا عيسى بن مريم نازلا من السماء، ثم يموت أولادهم، ولكنهم أيضا لن يروا ابن مريم نازلا من السماء، وعندها سوف يلقي الله في قلوبهم القلق والاضطراب، فيقولون في أنفسهم إن أيام غلبة الصليب قد انقضت، وأن العالم قد تغير تماما، ولكن عيسى بن مريم لم ينزل بعد. فحينئذ سوف يتنفر العقلاء من هذه العقيدة دفعة واحدة، ولن ينقضي القرن الثالث من هذا اليوم إلا ويستولي اليأس والقنوط الشديدان على كل من ينتظر نزول عيسى، سواء كان مسلما أو مسيحيا، فيرفضون هذه العقيدة الباطلة، وسيكون في العالم دين واحد وسيد واحد. ما جئت إلا لزرع البذرة، وقد زرعت هذه البذرة بيدي، والآن سوف تنمو وتزدهر، ولن يقدر أحد على أن يعرقل طريقها. فإن نرى بأم أعيننا صدق كلام المسيح الموعود وتأييداته عز وجل له. لقد نشر الله تعالى اليوم بحسب وعده في آسيا، بحسب وعده والجزر والبلاد الأوروبية، وفي أمريكا، وفي صحاري أفريقيا ومزارعها، وفي مناطقها النائية، وهي في انتشار مستمر بكل قوة وعظمة، ولا تزال تنمو وتزدهر يوما إثر يوم. إن تضحية كل أحمدي تكون مدعاة لوصولنا إلى منازل جديدة، فنحن بأمس حاجة إلى الدعاء للفوز بهذه الأفضال الإلهية وتقوية إيماننا. فأوضاع العالم التي تتغير وتتقلب بسرعة ستتسبب في ظهور المشاهد الرائعة لتقدم الجماعة بإذن الله.
فثمة حاجة ملحة للدعاء खास तौर पर ومحاسبة النفوس، فركزوا على الدعاء كثيرا كثيرا وبصفة خاصة في هذه الأيام. سترنا الله تعالى وجنبنا أي تصرف يحرمنا من رؤية هذا التقدم الهائل. ऐलान है अफसोसनाक وفي الأخير जनाजा पढ़ाऊंगा जो मैं बात هناك خبر محزن، وهو मुकर्रम وفاة أحد الإخوة तारी मरज़ूकी साहब अलमरूफ इमाम इदरीस मराकश के थे। उनका जनाजा القاري مرزوقي المعروف بالإمام إدريس المغربي الذي توفي قبل بضعة أيام عن عمر يناهز 75 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسأصلي عليه صلاة الغائب بعد صلاة الجمعة والعصر. कि हमारा वफद كان المرحوم بايع في 2002، ويقول أمير الجماعة عن قصة بيعته: तो كنا نزوره ونعقد معه جلسات تبليغية كثيرة، وكان إماما عالما كبيرا، فكان يوجد مخرجا ما للهروب من الإيمان متأثرا بالمشايخ. जनरल सेक्रेटरी साहब ने कहा कि क्या ذات مرة كنا نجلس عنده لتبليغ دعوة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، فقال لي السكرتير: उस पे कहते हैं मैंने उठते اتركه، فالحديث التبشير معه عقيم، فلنتركه. वो दे दी कि उसको غير أننا عند الانصراف من عنده قدمنا له كتاب إعجاز المسيح चंद दिनों للمسيح الموعود عليه الصلاة والسلام ليقرأه. आए और कहा कि मेरी बैत ले लें। وبعده ببضعة أيام جاءنا وقدم البيعة، और एमडी فانضم إلى جماعة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، करने से पहले फ्रांस में وكان أحمديا وحيدا في العائلة. كان قبل البيعة عضوا دائما في جمعية الأئمة في مدينة ستراسبورغ الفرنسية، दारी की तारीफ कर وكان يلقي लेकिन जब लोगों को इनकी خطبة الجمعة في المسجد، وكان جميع الأئمة يعترفون بفضله وجدارته وأمانته. لكن الناس حين علموا بانضمامه إلى الجماعة الإسلامية الأحمدية بدأوا يعارضونه، فاستقال من تلقاء نفسه عن منصب الإمامة. لقد قابلته أول مرة بمناسبة الجلسة السنوية في فرنسا عام 2003، बढ़ गई थी इनकी। ثم حين ذهبت إلى فرنسا في العام الماضي كان قد ضعف كثيرا وكانت صحته تدهورت كثيرا، فحين ذهبت إلى ستراسبورغ डॉक्टर मुझे सब جاء لزيارتي وقال للأمير: كنت دائما लेकिन अब देख تحثني على الذهاب إلى لندن لزيارة خليفة المسيح، ولم يكن الأطباء يسمحون لي بالسفر وكنت أتألم كثيرا، आपको बेतना इश्क فانظر كيف جاء الله بنفسه بالخليفة هنا ومكنني من الزيارة. स्ट्रासबर्ग كان يحب الخلافة حبا جما، كان يكتب القرآن الكريم بيده، وكان خطه أيضا جميلا جدا वफात के वक्त جيدا. فقال لي: أريد أن أهدي لك هذه النسخة المكتوبة بيدي. فحين انتهى منه فحين أنتهي منه سأرسل لك هدية مني. अक्सर अपने घर وعند الوفاة أيضا وجد المصحف ومجلة اليوبيل عند وسادته. मस्जिद के लिए जब كان يقدم بيته لعقد اجتماعات الهيئة الإدارية لأمير الجماعة هناك. وحين أطلقت الجماعة مشروع جمع التبرعات في مدينة ستراسبورغ تبرع بكل ما كان يملك آنذاك من نقود. अपनी रजा की जन्नतों में अज़म मुकाम غفر الله له इनकी وأدخله فسيح جنات رضوانه. नहीं है अल्लाह ताला उनके أولاده وأقاربه الآخرون ليسوا أحمديين، وندعو الله تعالى أن يشرح صدورهم أيضا لقبول الأحمدية. آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.